سلام فتوات كبرانن أما العلم تركوا نيشانا لي بيتساب كمي تخونوا كل سلام زابير مسكن بوغني سلامي نسخاتكم ون ببزل لكم وو سلامكم بزحترف يبرلي ركعبيت وي معري انكو عدما نفشانا لي بسلام نزاهم نيلو ما عن تي فيديو زخون كعني زحلفوا فيديو بزعبا ناي جزا أحتا قريبا الكميرنا حنت بحنتسي أرئينا تقحسي حد واقف النجار خلقي حد أحاول نرئينا لكم نيركم كبرات حواتي مالتيونا لما عنتي تأحط النار أخو حنت بحنتي كنقركم تملي سنيكم مالتيو نرجع بيتويس كعبيدي تسامة تختاتلو نشان لي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير ناغوركم نختب برساتوني بتحسنا يلاو مالتيو كبرات حواتي سلازي كمن يخجمر أيفلتن كافزي أولا كجمر مالت رأيوا ذات أولا زيا سايزا بدن برأيوا نأسفلتيا بقى بس حبيت بحالن وأتمسل بزيدو مستجف لأني وزير أخوة جزئية نيناتي نجر نشتجف لأني تبزئة إن رجع بيت ويزات رواز لهم طاولة بعنجيت يزفوت عنه زي بلاستيك نزل لنا كودهم قالك أتسل زخال أنا عنجيت مريضة يا بخمس كوين عاويون له زر نجزي جنت يا مريضة عاويون نشتين سلزل الجزا نجزي نشتي زي 250 قرشي لكم زي 250 قرشية مختفيت ناي أسفيزة أتكلت نجر ريو ولا سجع نجر شغل تيماتي مالتيه أنا زي 250 قرشي كوخاني زي من كشكشية كاميرا بعد سلزة أرز الله هو يكرته حد إيدي أرز حد إيدي يريكم يزله إنه مسكرت عين بحد حوزوزي لكم ذات روال لكم من كشكشية زي من كشكش 250 قرشي زي نورمال صيلو قرقر نورمال قرقر تخينه 5 قرشي زي أجي 250 قرشية مالتيو ريو بتعمل دستي قنجية 250 قرشي كاو زي دوم رأيو خار رأيو واي كفرحك هذا مو بس ما زي كار رأيو رأيو زي كلتا 204 نيتو جزيو كلتا درعان كلتا 3 كومتاتيو كوم زي كوينس نوي حلا رجع بيت وريهم مرهم مزرزران بعبيدي أرز في فلتت كوم زي كوينو نوي كوين بتعم نوي زي تاتو زي متحزي دومو بلاستيك قوم كان دي درب قوم 150 له زي دومو متحزي ريو عنجيتيو مالكو على أنجو كلتا 204 كلتا 3 مالتيو كاو نابردستي نخيد ذات ريوال لهم بردستي عبايون نشتيون يتبحالن بدن برأيوا زرزرون حالة سبب خلط يوا عباي يتبحالن بقى شورو نشتي صايل بقى نشتي نقرن حالة سبب ينبر نبيت سبب يتقون النازي عشو من تميت أرشي زي عشو من تميت أرشي يا جازي أيام لكم غير يخابيرو يتأيوني زي عشو من تميت أرشي يا جازي أيام خوخاني زي رأيوه زي نينجرا مقربيه دق مدام كمان بيخلنا بالسدد كين كنا أحطها مالا قالوا إن كان عد زلي فلت أيوعي زرجن أو سدد زلخن حواتي جزاء أحط كت جزاء تدليا هوزي يعني نشتنيا ما أخليت دنيا نشتنيا بقى كوزي تنزل لي مثلاً جن كوزي عبي قالوا عبيتي زرزرون عي ولا مس بيت سويس تأخلني يا بهاريتي تأخلني يا كوزي عبي خاص بزحفته هوي بدعمو يعوي إنه نصيفته هوان رأي وزي زنجرة مقامت إيوه مالتيو حبرخ عهم بجاسلنا زي عمري زي ولكم سلازيزي أنا إنجرة متحزيت كلتا 250 قرش كلتا 50 كلتا 4 زروهم تحت كلتا 4 عن ونلو كلتا 50 فلا ليوا كلتا 50 جركم حزوة مالتيو رأي وزي سلازي زي أن نجركم نيخويا ياو دمر بعدكم دمروه نا عصرت حد الشح كبابي يمزيو خاوزي كعني استوبيو بعد حد أيو رأيوه زي استوبيو جنب جركم رأيوه ترأيكم اللي زي عشو من 250 بخمسي كوينوش حقرش له
زرزر أنا شو منتن حمسانية جزئية كفي تكاريكم جايس وي رأيو زي همزي مثل زي شو منتن متر حمسانية هي ولو مالتي كبرات حواتي زي شو منتن متر حمسانية هي ولو سلازي نامن تاكن ساقرنا حزي ناب جبنا ناب فنجال با رأيوا زي هيو دماغ أيقونن بني نكردين هي بتشاب زحد سعدا يبهالن زين بجن بدعم يروقيد إذا ما تحد زلوا يريوا كل تنوعات شدشنا فنجالنا شدشنا متحزي دوموزين جوازو لعاخرتون هيواتن كير لي كيلا ساسكيفه إننا كبرات حواتي يريوا شدشنا فنجالنا شدشنا متحزي زيا شوعتي مية حمسان شو منتي يولوا يوم زرزرو تدرادير كا أو حدا بوتا بزح عتجزي حلم أنبس يوم شو عت الحمسان هي ولا مالتيو زي شو عت 150 هي ولا كاو ناوزيك حلفكم جايس برجقو ماي مستيو رايو قطني راس نوح زلت يعني هذيا ني درزن شحن كلتن نجماش كعني شدش 100 قرش شدش 100 قرش يعني في حمشتنا جن جماش شدش 100 قرش نشدش تفرم مالتيو رقيد يبرجقو جن قطن نسوي حصريلو قف حزب لون لايو جن انا زين يماري زيا كلهم لما جزء قارن كالي معلت جزء يخون نايا زي اخم زي اسمسل درزن شحن كلتن جماش هادمو شدش 100 قرش مالتيو كاو زيو زنبيل كعني وزي عاوج يجو دليتكم اسمي زي حزلكم يو رايو زي أكلت 100 قرش زي أكلت 100 قرش كاو دمو بنا مستي بنا يستن واي زرزرون جزي قاش همز خلو زي 330 قرش 330 هي ولا كونجي كوين كلت بسراندي بتشالو نشتن حسر زلالو ممزلس لاسانا قاسوي فوكش نقرأ زي أجد 330 هي ولا كاو زي أيا موقعيت زموكع دمو 300 قرشي ني 10 لتر لون اشتن اس ولا 150 قرشي زي أجد 300 قرشي ولا مالتيو كاو خاني فراش دمو خريكم فرناش كريكم جايس فرناش كريكم ازي تريوا لهم فرناش ريوا دحنا ايوات انكر ايو ازي تريوا لهم فرناش كل تشحن 600 بعد 1 متر ايو نقولني بعد 1 متر ايو كل تشحن 600 انا نجزيو زي اي جزي اني نبيني زدق سلا مالتيو نو دفي دمو او صالون غاش مص خلو زدق سلا يليا حسيبيا እና ያው እዚያስ መስክል ተሽሕድሸሚትን በዓል 9 ኮይኑ ደሞ ሽሕን ሸዓተን ክልተ ሽሕሎ ብኸምዚ ኮይኑውን ዝሓሰረሎ ማለት እዚኣ ግን ንጎኒ 1 ሜትሮ ንኡመት ከዓ ከም ሃገሩ ሜትሮን 9 ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ ትራእሲ ይኸሪአኩም ናይ ትራእሲ ዋጋ ኸሪአኩም ደቂ ዓበይቲ ወይ ሰለስተ ዓይነት ኣሎ 3 ሜትር ሽየጠሎ 250 ኣሎ 200 ኣሎ እዚ ትሪእዎ ኣለኹም ካሜራ ግን ይቅርታ ናዋዛወዝኩ እዩ ዝሕዘለይ የብለይን ይኸው እዚ 300 ቅርሺ ገዝእዮ ጥንክር ዝበለ እዩ ጠንካራ ንትፈቱ እዚኣ 300 ቅርሺ ንኽልቲአን 600 ቅርሺ ማለት እዩ ካብኡ እዚ ትሪእዎ ኣለኹም ትራእሲ ደሞ ንሰው እዚ አንሶላ ማለት እዩ እዚ አንሶላ እዩ እዚ ከዓኒ ትራእሲ እዩ ንሜትሮ 190 ኣስፊየ እየ ሱፊየ ለማሪስኩም ትንትሉ ግን ንግዚኡ ስለዝኾነ ንግዚኡ ንዓየይ ስለዝኾነ بسقيل أسفيو نمترو سي 190 قرش كاو دليتكم عينت مترو تقرصيهم النايا كم زي أتمثل حزي ناي كلن دمركن داي مزيان أو كومنت دميركم أو بطلعي تا فيديوس كعمل جرشان نحرفز إنكم ما نحط خاتاتكم ما نايزن زنهجركم دمر أو كومنت صحافو كافهس كالبات مالتيو أنا دق عبيت وي معري زرو زي أتمثل هو أزي أباني خبرات حواتي زي عني هذي نجركم زي أخ عني هاسي 100 قرشي
رموت سلكي كي مسلكم نزيع 100 قرش እንግዲህ ንምታይ አስኸውን ዘይ ፈልጥን ነስ ቪዛ ገለ ትኸውን ያዚኣ 100 قرش ይበላ ወይ ከዓኒ ብርጭቆ ሓፂ ካገለ ተቀምጠለ ኢኻ መፅፈፊ እና 100 قرش ይበላ ደቃ ቤት ወይ